ميل وسقيني يا ود عمي، ميل وسقيني. انا مش عشطانة يا ود عمي، حبك يرويني. ابن النهاردة دياب البطاش بيجي ملك السوق، ومحدش حيقدر عليه واصل. كانوا شغلك مع ود الهلالي جننك. جنن الحكومة، الحكومة شهر واحد 5 شحنات والحكومة نايمة على ودانها. هتقتله ميت؟ مش دلوق، أصل في عز شغلي ومحتاج له قبل يومين دول. واه، نسيت دمك عشان المصلحة؟ بعت طرق أبوك وأخوك عشان الفلوس؟ أبوي وأخوي ما قدرش يعملوا ربع اللي عملته في الوقت القليل ده. ولا نسيت المصايب اللي كانت فوق دماغي ساعة ما ماتوا؟ الله يرحم، أنا بس بفكر. ما عوزش حد يفكرني بتار أبوي وأخوي. ولما يجي الوقت المناسب أنا باخد بتارهم، فاهمة ولا لا؟ يا خوفي عليك من نفسك يا دياب. ايه الكلام ده؟ لا خوفي عليك من نفسك، أنا ونفسي متصالحين قوي قوي يا حكمك، وسمنا على عسل كمان. بقول لك ايه؟ ايه؟ ما تديني حبة يا عسل. بقول لك ايه؟ ايه؟ أنا تعبانة وعاوز أنام. يا خوفي عليك من نفسك، ميل وسقيني يا واد عمي، ميل وسقيني. أنا مش عشطانة يا واد عمي، يا خوفي عليك من نفسك يا تيوب. إيه ده؟